السياسة، المجتمع، الصحراء، الحوادث، صوت وصورة. جريدة المحرر الإلكترونية، الحدث كما حدث. اللي عملت الإصلاح ديال التقاعد وكلفت الدولة وكلفت على المواطنين، وأنا ما متفقش باش يحيدوا داك النسبة اللي كيخلصوا المواطنين، فهمتيني ولا لا؟ واحد 4 points، درنا 4 points، 8 ديال النقط زدناهم، 4 على الدولة و4 على المواطنين. ولكن الإخوان جيت لهذوك اللي كانوا كيشدوا 1000 درهم ورديت لهم 1500 درهم، أنا اللي رديتها، وكنا غندوزو. ودابا خصكم تعرفوا شنو هي 1500 درهم بالنسبة للمرأة اللي كانت كتشد النهار الأول 4000 ريال و 6000 ريال. واش أنا في المغرب ولا في المريخ؟ واش هادشي ما عندكمش في العائلات ديالكم؟ أرجوكم تجاوبوني، واش عندكم ولا ما عندكمش ناس اللي كانوا كيقبطوا في التقاعد 2800 ريال في الشهر؟ كاين اللي كان كيقبط 6000 ريال في 3 شهور. كان هادشي السي نجيب ولا ما كاينش؟ انت ما عارفش؟ اي والله يجيبك على خير. لا هو ما غيكونش في هذه الوضعية، ولكن كاين الناس اللي كانوا بحال هكذا ولاو تيقبطوا 1000 درهم، ودابا بداو تيقبطوا 1500 درهم، ودرنا لهم يزيدوا الشهر الاول 3000 ريال، والشهر الثاني 3000 ريال، العام الاول 3000 ريال، العام الثاني 3000 ريال، العام الثالث 4000 ريال، ولا العكس 4000 ريال الاولى و3000 ريال و3000 ريال. دابا كيقبطوا 1500 درهم. وين هادو ما غيخرجوش يديروا مظاهره يجيو ناصر عبد الاله بن كيران. هادو الا عرفوا شكون راه تيدعيو معايا في السر ديالهم، وربما راني باقي عايش بفضل الله سبحانه وتعالى وباقي في العافية ديالي مزيان، لان بحال هاد الناس كيدعيو معايا. انا الاخوان انا اللي رديت للموظفين 3000 درهم، لانهم اللي جاو النقابات كيتفاوضوا معايا، قلت لهم سمحوا لي، هذوك اللي كيشدوا من 8000 درهم للفوق ما باقيينش يهضروا معايا. غتقولوا لي الطبقة الوسطى، ما الطبقة، الله يخليكم ما تسطعوش ليا راسي. انا كنشوف الناس اللي ما عندهمش اولا فقراء ومساكين، لا قدرت نوصل لهم شي حاجة نوصل لهم. داك الشيء اللي كان ممكن نوصلو ديك الساعات وصلته. اللي كان موظف في الدولة وتيقبض 2000 درهم ولا 2500 درهم ولا 2800 درهم ولا كيقبض 3000 درهم، حيدوها الا بغيتيو من التاريخ. عبد الاله بن كيران اللي دارها. انا اللي رديت للناس ديال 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 القطاع الخاص، زدتهم 10% في السميك، انا اللي زدتهم. وديك الساعات مادام بن صالح والناس ديال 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 ديال, ديال ال patronat ما بغاوش، وخرجت للباب ديال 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 la primature وبقات كتحتج، سولوا الوفاء، ما نقول لكمش حاجة اخرى، هي وصحابها. وانا ما بغيتش نضيق على القطاع الخاص، بالعكس، ولكن واحد شوية شحال زدنا 10%، اذا نزيدوا 5% هذا العام و5% العام الجاي. كملات دابا راه تزادت 10%، ماشي بزاف صحيح، ولكن كيف قلت لكم قبيلة ملي تكون في هذاك المستوى كتعرف هو الفرق ديال 200 ولا 300 ولا 400 درهم الا تزادت لك، كتعرفها، كتعرف شنو هي القيمة ديالها. انا اللي درت هادشي. الارامل الاخوان، شكون اللي دار الارامل في المغرب منحه؟ بالمناسبة هذيك القضية ديال الارامل ديال المنحة ما كانتش منحه ديال الارامل، كنت انا باغي ندير منحه لكافة المواطنين اللي ما عندهمش الامكانيات، وكنت بغيت نحيد الدعم ديال البوطاغاز. سمحوا لي المغاربة، ما كتعرفوش واحد القضية، انا كنعرف واحد الفلاح يقول لي هذه حتى هي نجيب ما كنعرفهاش، فلاح موظف معايا، كان معايا راجل ممتاز، عنده شي ضيعه غير صغيرة، غير دايرة غير قال لي السي كيران 70 بوطاغاز كنستعمل في الاسبوع. علاش انا غادي نخلص بوطاغاز للفلاح الصغير والكبير واللي عنده واللي ما عندوش باش يطلع الماء؟ لانه هذيك واحد الطاقة كتباع رخيصة. ولقيت راسي باللي الا عطيت للمغاربة كاملين بوطه فابور في الشهر غادي تكلفني 6 المليار ديال الدرهم، وديك الساعات كانت كتكلفني البوطه 15 ولا 16 مليار ديال الدرهم، غنربح 10 ولا 12 مليار ديال الدرهم. كنت قررت باش نوقف القضية ديال البوطه، ولكن. بغيت ندير واحد الدعم لكل شيء اللي ما عندوش. الناس ديال الدولة ما بغاوش، وما غنقول لكمش ربما عندهم الحق، غنقول لكم ربما عندهم الحق، لانه تخوفوا من un appel d'air اللي كيقولوا بالفرنسيه، كاسي l'appel d'air، un appel d'air اللي غيقدر يخلق اضطراب في المجتمع. ولكن كاينه حاجة اخرى، كاين احزاب سياسية كانت كتصل باعلى المستويات وكتشتكي من عبد الاله بن كيران. علاش؟ قالوا هذا الا بدا كيدير لنا هذا الشيء غيبقى جالس لنا هنا. ايوا ب60 كشيفه باش قلنا طيب طيب طيب، ما بغيتيوش نعطيو الفلوس لكلشي الناس اللي، لان شنو كنا ضربنا الحساب انا ونزار، حتى نزار كان متفق معايا، شهادة لله نزار كان متفق معايا. اللي ما اتفقش معايا على هادي وما قالها ليش ديك الساعات هو اخنوش. من بعد ما جا باش نكونوا الحكومة قال لي جوج حوايج: الاستقلال ما يدخلش للحكومة وما نديروش l'aide directe، ولا كذبني يجي نتباهروا انا وياه. السياسة، المجتمع، الصحراء، الحوادث، صوت وصورة. جريدة المحررة الإلكترونية، الحدث كما حدث.